السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اليوم ان شاء الله بغيت نحضر معكم هاد الرغيفات هادو، اللي رغيفات اللي كيجيو ساهلين وواعرين الصراحه، وكيجيو بنانين وخفافين في نفس الوقت، وفيهم واحد المكون ما غيطيحش على البال ديالكم. تابعوا معايا باش تشوفوا كيفاش غندير ليهم وشنو هو هذا المكون والمقادير اللي غادي نحتاجوها. عندي هنايا واحد 2 معالق كبار ديال الزبدة ذوبتهم، زدت عليهم 2 معالق كبار ديال الزيت. عندي هنايا غنستعمل 2 معالق كبار ديال عامرين ديال دانون، دانون مسوس. عندي هنا معلقه كبيرة ديال السكر glacé، وغندير 2 معالق نيت كبار ديال la crème fraîche، وغندير واحد معلقه صغيرة ديال خميره ديال الحلوى، ومن طبيعة الحال الورقة ديال الفيلو. ونبداو اول حاجة نديرو دانون، كما قلت لكم دانون يكون مسوس. الا بغيتو ديروه زعما حلو ما تزيدوش السكر. كما كتشوفوا 2 معالق كبار. كنزيد عليهم 2 معالق كبارين ديال la crème fraîche، السكر، وغنضيفو هذيك الزبدة. وغادي ندير معلقه صغيرة ديال الخميره الحلوة، صافي، ونخلطوا الكل. حتى كنخلطوا على واحد الخليط متجانس. وكما كتشوفوا كنحصلوا على بحال هذا الخليط هذا، كيكون شوية خاثر ما كيكونش جاري. كما كتشوفوا حاولوا اننا نحركوه مزيان، صافي. وغنبدا نبداو نديرو الورقة ديالنا. ودابا غادي نديرو الورقة ديالنا. كما كتعرفوا الورقة ديال الفيلو دغيا كتنشف. غنحاول ناخذ بعدا شي جوج من الوسط، وغادي نرجعها عاوتاني في الميكه ديالها باش ما تنشفش لينا. كما كتشوفوا هانتوما غندير بحال هكا. هذا الخليط هذا اللي كنت وريتكم كنجيب هكايا واحد الشيته هكا وكنبقى ندهن. نحاولوا اننا ندهنو بسرعة باش كتعرفوها هي راه ورقة حساسة، دغيا كتفزق، دغيا كتبقى تلصق. صافي، نجيب عليها هذيك الجهة الثانية بحال هكا، عاود نرجعها عليها كما كانت. هاد الطريقة غتجيكم ساهله البنات. كنتمنى تكونوا كتشوفوا مزيان. حنا هاد الايامات البنات شوية عندنا الجو ماشي هو هذاك، مرة الشميشه مرة الجو مكهرب مغيم، ما عرفناه صيف ولا ربيع ولا شتاء، والله ما عرفنا. هاد الايامات كانت الشتاوات. ايوا سمحوا لي على الاضاءة وصافي. نتمنى يكون كلشي كيبان لكم. صافي، بالنسبة لهاد الرغيفات هادو بغيتو طيبوهم في الفران طيبوهم في الفران، بغيتو طيبوهم في المقله طيبوهم في المقله. هانتوما كما كتشوفوا. كنجيبو عاوتاني هنايا الوسط، نجيو هنايا الوسط عاوتاني. كما قلت لكم راه دغيا كدير هاد الورقة. هكايا، وغنجيب هادي وغنسدها هكا بحال كنديروا الرغيفه. نجيب عاوتاني هنايا نجيب الثانية نسدها هكايا صافي. ندوز واحد التطويزه خفيفة على النص ديالها بحال هكا. ندير هذيك المقله ديالي، انا غنديرها في المقله بحال هكا، نديرها في المقله. المهم بعد ما سخنات ليا المقله رشيتها شي شوية ديال الزيت وحطيت فيها الرغيفه ديالي. من بعد كنرشها من الفوق بشوية ديال الزيت. داك الزيت هو اللي غيساعدها على التحمار. وهاد الورقة هادي راه دغيا كتحمر، شوفوا كيفاش كيتنفخ لداخل ديالها. دابا غادي نقلبها، شوفوا تقولوا بحال اللي راه الرغايف هادو راه ماشي الورقة ديال الفيلو، اللي شافو من بعيد يقول رغايف. الصراحة شوفوا كيفاش كيتنفخوا. هذيك الخميره هي اللي كتخليهم يتنفخوا بحال هكا، الخميره ولا ماشي خميره، المهم هما كيتنفخوا. لانني غادي تشوفوا وحدين درتهم بلا هاد الحشوه هادي وتنفخوا الصراحة. دابا غنزيد مازال نصاوب الرغايف نفس الطريقة. كندهن جنب بجنب ولا جهة بجهة، وهذيك الساعة كنبقى نطوي. ضروري خاصنا ندهنو كاع الجوايه كما كتشوفوا. الطريقة ساهله والصراحة غادي تهنيك من العجينة الا كنتي مزروبه ولا جاو عندك الضياف على غفلة وما لقيتي ما تحطي ليهم، ولا علموك بانهم راه جايين في الطريق. هذه كتوقع لينا كاملين. ولا عندك الفيلو نوضي وجدي هذه في نقولوا في 10 دقائق غتكوني كملتيها وغتحطيهم ليهم سخانين. وهذا الشكل درتو على شكل بحال الرغيفه ديالنا، هانتوما كما كتشوفوا كيجيو غزالين هادو، كيجيو مهبرين كما كتشوفوا، لانني لويتهم شحال من لويه. مبغيتوهمش يجيو لكم هكايا زعما مهبرين، على حسب الطويل نتوما شحال بغيتو. انا طويتهم بزاف باش يجيوني هكا شوية غلاضين، والصراحة كيجيو زويونين البنات. كونوا اكيدين الا درتوهم المرة الاولانية. شوفوا كيفاش كيتنفخوا البنات، كيتنفخوا تقولوا بحال اللي راهم معلوكين مزيان. هانتوما وكيجيو مورقين الصراحة. هادو درتهم غير بالزيت والسميده عادي بحال الرغيفات ديالنا كما كتشوفوا. شوفي كيف كتجي منفوخه بحال اللي راكي دلكتيها وعلكتيها. وكنتمنى الفيديو يكون عجبكم. وهادو هما الرغيفات ديالنا كما كتشوفوا البنات، كيجيو غزالين محمرين. انا خليتهم تحمروا شي شوية. المهم اللي في هاد الجهة هادي، هادو اللي درتهم بهذيك الخلطة، وهادو درتهم غير بالزيت ورشيت عليهم شوية ديال السميده، ما درت فيهم حتى شي حاجة، بحال اللي كنديروها غير هكايا الرغيف ديالنا العاديين كما كتشوفوا. هادو كيجيو شي شوية مهبرين، هانتوما كما كتشوفوا كيجيو شي شوية مهبرين، اللي كيبغي الرغايف مهبرين وهداك الشيء. وهادو كيجيو مورقين ومقرمشين كما كتشوفوا. هانتوما شوفوا التوريقه كيفاش كتجي، كيجيو مورقين فحال اللي راكم درتوه زعما العجينة عجنتوها بيديكم كما كتشوفوا. وكنتمنى البنات هاد الوصفة اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش ليا ب les likes ديالكم البنات، وحاولوا انكم تبارطاجيوها. هذاك ال partage كيزيد يبين الفيديو، و les likes كيخليو النسبة الظهور ديال الفيديو انها زعما تبان اكثر. وحنايا هذا هو الغرض ديالنا، ان الفيديوهات ديالنا يزيدوا يبانوا باش يتنشروا والناس يعرفوهم. وعلاش لا اللي دخل القناة ديالي يشترك معايا، كما كنقول دائما هذا فضلا وليس امرا. والسلام عليكم البنات، حتى الفيديو الجاي باذن الله.